عندي بصله مشلضه، قزبر معدنوس، حامض مصير، جوج دروس ديال الثومه، شوية ديال السمن. وعندي هنايا الدجاج اللي مغسول ومرقد، درتو في الطاجين يتشحر بشوية الملح شوية البزار، وغادي نغطي عليه. من بعد ما يتشحر غادي نزيد البصله. هنا غادي نعري على الطاجين نشوفوا واش تقلى. هنا غادي نحرك نقلب الدجاج باش يتقلى من جوج شوية. ها هو دابا تيتقلى. من بعد ما غيتقلى مزيان غادي نرمي البصله. هنا راه الدجاج طلق هذاك الماء ديالو، غادي نخليه حتى ينشف عاد باش غادي نزيد الزيت. شفتوا الماء ها هو طلق هاد المياه ديالو، غنخليه حتى ينشف عاد باش غادي نزيد الزيت. غادي نبقى نقلب فيه مزيان باش يتقلى من جوج جوية. هذا هو السر باش يجي الدجاج داخلاه التغميره ديالو. ملي بدا كينشف هذيك المية، هنا غادي نخلي الطاجين محلول باش يتشرب مزيان. هنا من بعد ما نشفت هذيك المية اللي كانت اللي طلق الدجاج، غادي نزيد هنا 4 كاس ديال الزيت. وغادي نزيد حتى البصله والربيع والثومه اللي سبق وقلت لكم في الاول ديال الفيديو. هنا دابا غادي نحرك باش تهبط البصيله حتى هي تشحر. هنا غادي ندير العطريه، ندير شوية ديال القزبر، قزبر حبوب اللي مطحون. وغندير شوية ديال السكينجبير، ما غاديش نكثر حيت هو باش غسل الدجاج، غادي ندير غير شوية. البزار سبق لي درته هو الاول. وهنا غادي ندير سكينجبير خرقوم هكا. صافي هنا غادي نحرك وغادي نخلي الدجاج يتقلى مزيان. هنا غادي نزيد كاس ديال الماء اللي درت فيه الزعفران حر. وهنا غادي نغطي ليه من بعد ما حركته، غادي نغطي ليه ونخليه يطيب. ما غاديش نزيد الماء من غير هذا الماء ديال الزعفران، وغادي نقصي ليه البوطه. مكونة من العسل والأعشاب المسخنة مثل التبنديشت، حياة النفوس، الحبة السوداء والقسط الهندي. أسفل الفيديو. يا ناس خلاني وبدلني قلب ثاني، نكرني وغاب، نكرني وغاب، على الشوك مشاني وبيدك لسه جرحاني.